هذا هو الشفار المحترف حلان السيارات، ومن طبيعة الحال صحابو حاضيين ليه. وانا السيارة ديالي فيها ال fumé، يعني ما كيبان والو. كيما شفتوا راه حل السيارة وبان لي واحد مول الموتور جاي، وغيخليه مول الموتور حتى يدوز وغيحل الباب وغيدخل السياره. ها هو حل الباب، ها هو دخل، داز تاني بغى يحل هادي، ولكن ربما ضرب على شي حد جاي، ضرب على واحد خوتنا جايين، شافهم صافي هو يتحرك زاد. ولكن انا ما غنتفاكش معاهم. الشفاره كيسرقوا، ها واحد كمارتو، ها الثاني، ها الثالث كمارتو. ها هما هادو راه مكونين عصابة اجراميه، فيهم واحد لابس combinaison، يعني راني خدام، راهم كيفرقوا، راه هو عطاه ما نعرف شنو عطاه، ولكن ما غنتفاك معاهمش، غنبقى تابعهم فين ما مشاو. راهما فرقوا داكشي اللي فرقوه، كل واحد خشى في جيبه. واخيرا تبعتهم ولقيتهم جالسين تحت هاد الدار، ومشيت عند القوات المساعدة وقلتها لهم ووريتهم الفيديو وقلت لهم هادشي راه كيتصور، وهادو راه كيسرقوا السيارات، يخوشفوا السيارات، وها هما جاو ليهم. اول حاجة تحية ليهم هاد القوات المساعدة، تحياتي ليهم. اكيد غادي يشدوا هذاك اللي حل الطوموبيل وغادي يديوه. قلت لهم انا تحملوا مسؤوليتكم، راه كلشي مصور وكلشي غادي يتحط، اللي عليا والواجب راني درتو. اليوم الخميس 19 في شهر 3، يعني 29 في رمضان. لو ما قدرني اليوم الله سبحانه وتعالى في خميس مديونه كانوا بزاف ديال السيارات غادي تليخوا، ولكن الحمد لله كنت سبب. مشيت للخميس ديال مديونه، بلاصيت السيارة ديالي، تعطلت واحد شوية باش ما ندخلش للسوق، بقيت كنخندش في التليفون. واحد اللحظة وانا قاعد عيني كيبان لي واحد خونا كيتصرهد على واحد داسيا، وانا نرد معاه البال، ولكن ما صدقش غا خينا خينين هما. لاحظتو كيتبربس على الطوموبيلات واغلبيه على هذيك الداسيا. هزيت التليفون وانا ندير ليه فيديو، كيجبد الساروت ولا الطورنوفيس ورك على خشاف بلاصة الساروت، تحل الطوموبيل، خوش في الطوموبيل، صحابو جاو حداه رادين البال، والعلم لله والله سارق وبعد السيارات الله اعلم قبل ما نجي انا. ولكن ما تفاكيتش معاهم وبقيت تابعهم حتى قردوا تحت واحد الدار، وانا نجي نقلب على ال gendarmes او لا الامن الوطني او لا بانوا ليا القوات المساعدة. مشيت عندهم وريتهم الفيديو، قلت لهم واحد خوتنا راه كيسرقوا السيارات، وهاد خونا ها كاين وها كاين، وشاف الفيديو. القوات المساعدة ديال مديونه اللي مختصين نتما هما يمشيو ليهم، وريتهم فين جالسين وهما يتحملوا مسؤوليتهم. وانا قلتها لهم، قلت لهم تحملوا مسؤوليتكم، راه الفيديو غادي يتحط وديوهم ديروا معاهم اللازم. واكيد شدوا هذاك خونا ودوك خوتنا تبعوهم وداوهم لعند الرئيس ديالهم. قلت لخونا ديال القوات المساعدة، قلت ليه الفيديو راه غيتحط وراه عارف كلشي تصور، ونتمنى من الله انهم يطبقوا معاهم القانون ويصيفطوهم للبلاصه اللي يستحقوا. تابعوا الفيديو. هذا هو الشفار المحترف حلان السيارات، ومن طبيعة الحال صحابو حاضيين ليه. وانا السيارة ديالي فيها ال fumé، يعني ما كيبان والو. كيما شفتوا راه حل السيارة وبان لي واحد مول الموتور جاي، وغيخليه مول الموتور حتى يدوز وغيحل الباب وغيدخل السيارة. ها هو حل الباب، ها هو دخل الطوموبيله، راه كيخوشف فيها. ها صاحبو اللي لابس combinaison، شتيه راه هو كيدير راسو راه زعما بحال راني خدام. راه هما كاينين جوج وراه غتشوفوهم كلشي، غتشوفوهم في هذا الفيديو. والمصيبة الكحله هي كيمشيو للدراوش، ولكن اليوم طاحوا في المصيده. جاب الله لقاوني بقيت جالس في الطوموبيل ما دخلتش للخميس، تبغي ندخل نتقدى بعد شت هاد الظلم وانا نصورو على حقو طريقو. ودرت براسي ربما يردوا معايا البال راني كنصور، ولا ردوا معايا البال راني كاين في الطوموبيل. جاب الله ما شافوا والو. ها هو جبد شي حاجة ما لقاش، يعني جبدها شي درهم ولا ما نعرف شنو، وراه لصحابو. ها هما تحركوا بثلاثة، راه واحد داير القبيه والاخر ما دايرهاش، وها هو المحترف ديال السيارات، السرقة ديال السيارات، ها هو داز تاني بغى يحل هادي، ولكن ربما ضرب على شي حد جاي، ضرب على واحد خوتنا جايين، شافهم صافي هو يتحرك زين. ولكن انا ما غنتفاكش معاهم، غنبقى تابعهم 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 حتى يتشدوا. اكيد ها هما غاديين، يعني راه كان بغى يحل هاد السيارة. المهم انا تبعتهم، ها هما غاديين من هنايا كما كتشوفوا. هادو الشفاره كيسرقوا، ها واحد كمارتو، ها الثاني، ها الثالث كمارتو. يعني انا داير ال fumé للسيارة عندي ما كنبانش وسطها، وهادو شفاره مكلخين. ها هما هادو راه مكونين عصابة اجراميه، فيهم واحد لابس combinaison، يعني راني خدام، راهم كيفرقوا، راه هو عطاه ما نعرف شنو عطاه، ولكن ما غنتفاك معاهمش، غنبقى تابعهم فين ما مشاو. راهما فرقوا داكشي اللي فرقوه، كل واحد خشى في جيبو، علم الله كل ضاربين لشي مرا ولا شي راجل ولا الله اعلم ضاربين ليه وزطام. واخيرا تبعتهم ولقيتهم جالسين تحت هاد الدار، ومشيت عند القوات المساعدة وقلتها ليهم ووريتهم الفيديو وقلت لهم هادشي راه كيتصور، وهادو راه كيسرقوا السيارات، يخوشفوا السيارات، وها هما جاو ليهم. اول حاجة تحية ليهم هاد القوات المساعدة، تحياتي ليهم. اكيد غادي يشدوا هذاك اللي حل الطوموبيل وغادي يديوه. قلت لهم انا تحملوا مسؤوليتكم، راه كلشي مصور وكلشي غادي يتحط، اللي عليا والواجب راني درتو، وخبرتهم بانه الفيديو راه غادي يتحط، ديروا خدمتكم. هاد خونا اللي لابس هاد السروال هذا مخطط راه داير راسو زعما راه خدام، فهمتي، عاد راسو ذكي. ولكن وليدي العودة والناقة والمراة ولدت في كل بلاد، طحتي في الشبكة وطحتو في الشبكة. ولكن هاد خونا اللي كنهضر عليه اللي مول الكاسكيطه اللي قاعد الكاسكيطه الفوق غيدور وغتبان ليه سميتو السيارة ديال الدرك الملكي، غيبورش او غيقفض يدير براسو غادي جيت الحيط، حيت الاخر راه شادينو القوات المساعدة ما خلاوش ينوض. خونا غيضرب على هادي جاية مش طيطه جاية، يسحب ليه راه جاية ليهم، ها هو ضرب عليها جاية. شوف خونا مول ال combinaison اللي خدام كيبين راسو راه خدام، ها هو قفضها شي كي دار الدقفيضه.